سنة وكلنا طيبين بمناسبة شهر رمضان الكريم. ربنا يعيده علينا جميعا بالخير والصحة والسعادة، وإن شاء الله يا رب ربنا يقدرنا على الصيام والعبادة ويتقبله مننا إن شاء الله. حلقة النهاردة بناء على طلبكم هي ريفيو عن مكنة الخياطة بتاعتي. هوريكم كل أجزائها ومواصفاتها والإكسسوارات بتاعتها، وهقولكم في الآخر مميزاتها وعيوبها من وجهة نظري طبعا. نبتدي الأول بالإكسسوارات اللي بتيجي مع المكنة. دي كده كل الحاجات اللي بتيجي معاها. ده طبعا الكتالوج أو المانيوال المفصل فيه شرح لكل حاجة. هو باللغة الإنجليزية وهو مفصل جدا فيه كل التفاصيل. وده واحد تاني صغير فيه شرح سريع للتشغيل في البداية ولطم الإبرة والمكوك. بيجي كمان معاها CD عليها شرح عملي لطريقة التشغيل. دي فتاحة العراوي، ودي فرشة بتستخدم لتنظيف المكنة كده من جوه عند الصيانة. بيجي كمان معاها مجموعة إبر مختلفة، وأنواع الإبر دي احنا كنا اتكلمنا عنها قبل كده في الفيديو اللي فات بتاع أدوات الخياطة. القطعة دي اللي هي بتتحط عشان تثبت البكرة بتاعة الخيط. وبيجي منها هنا 3 مقاسات، دول 2 وفي واحدة تالتة راكبة في المكنة هوريها لكم بعدين. اما ده مفتاح بيستخدم عشان يتفك بيه الرجل بتاعة الدواسة لو مثلا نعمل صيانة او هنغيرها او كده. بيجي كمان معاها 4 مكوك، دول 3 وفي واحد في المكنة. وهنا انا لاحظت ان مش بينفع معاها غير المكوك ده اللي بيجي معاها، يعني جربت مكوك من مكنة تانية منفعش معاها. ودي طبعا الدواسة اللي بنستخدمها في دواسة الرجل العادية بتاعة الخياطة. ودول الدواسات اللي اتكلمنا عنهم قبل كده في الحلقة بتاعة أدوات الخياطة برضو بالتفصيل. وكل الحاجات دي بتكون جاية في الجراب الصغير ده، بيستخدم بس لحفظ الأدوات. وكمان بيجي معاها جراب تاني لتغطية المكنة بالكامل عشان حمايتها من التراب والشمس وكده. تعالوا بقى نشوف أجزاء المكنة ومواصفاتها. زي ما هو مكتوب هنا كده، ده اسم الموديل كمبيوتر FS40. ده الموديل بتاع المكنة. هي فيها 40 غرزة، ودي هنا أنواع الغرز كلها اللي بتعملها المكنة. دي شاشة ديجيتال بتعرض بيانات مختلفة هنشرحها دلوقتي كلها بالتفصيل. ودي أزرار للتحكم في نوع وطول وعرض الغرزة. الزرارين دول بيستخدموا في تغيير نوع الغرزة. زي ما انتم شايفين كده هنا كل غرزة ليها رقم معين. فلو أنا مثلا عايزة أجيب الغرزة رقم 15، أول زرار هنا هدوس عليه لحد ما أوصل لرقم 1، والزرار التاني هدوس عليه لحد ما أوصل لرقم 5. وبكده بقى عندي الغرزة رقم 15 جاهزة للاستخدام. الزرار الأول ده بيخليني أتحكم في طول الغرزة، وكل نوع غرزة بيكون ليه طول معين بيجي اوتوماتيك على طول أول ما أجيب نوع الغرزة. لو أنا عايزة أغيره أقدر أزود أو أنقص براحتي من الأزرار دي. أما الأزرار اللي تحت دي للتحكم في عرض الغرزة، ونفس الحكاية هنا مثلا الغرزة رقم 15 هو عامل العرض بتاعها اوتوماتيك على 5، واقدر طبعا ازود او انقص براحتي من الازرار. يعني رقم 5 ده بيكون مجرد اقتراح للعرض المثالي للغرزة دي، لكن طبعا على حسب بجرب اللي انا عايزاه وممكن اغير العرض زي ما انا عايزة. الشاشة هنا كمان بتوضح حاجة تانية مهمة قوي، وهي نوع الدواسة اللي محتاجة استخدمها مع كل غرزة. يعني لو شايفين هنا الحرف ده اللي على الشاشة، ده هو نوع الدواسة، وبنلاقي نفس الحرف ده مكتوب على الدواسة نفسها زي كده. ودي ميزة هايلة جدا عشان بتسهل علينا ان احنا نعرف انهي غرزة محتاجة انهي دواسة، وكل دواسة مكتوب عليها الحرف بتاعها. المكنة كمان فيها 3 سرعات مختلفة نقدر نتحكم فيهم عن طريق الزرار ده.
بنحركه لليمين وللشمال. فيها كمان ميزة الخياطة عن طريق ال3 أزرار دول بس، يعني من غير استخدام الدواسة بتاعة الرجل. أول زرار ده بينزل الإبرة، ولو دوسنا عليه تاني بيطلعها. تاني زرار ده الفرماتورة، أو عشان الخياطة للخلف، لقفل الخياطة يعني. أما تالت زرار ده فهو للخياطة ستريت عادي لقدام من غير استخدام دواسة الرجل، يعني زي بالظبط بدل ما بدوس على الدواسة برجلي بدوس على الزرار ده بيخلي الخيط يمشي لقدام. وهنعمل كل ده دلوقتي عملي أوريهولكم. المؤشر ده هو بكرة الشد اللي هي بتتحكم في التنشن أو درجة الشد بتاعة الخيط. الدراع ده هو اللي بينزل الدواسة وبيرفعها. الجزء ده عبارة عن درج للأدوات، يعني لما بنشيله بيبقى درج بيتحط فيه الأدوات. وفي نفس الوقت لو شلناه خالص بنقدر نستخدم الجزء ده عشان نخيط الحتت زي الأكمام أو رجل البنطلون مثلا، أو الأجزاء دي اللي بنحتاج ان احنا نلبسها في المكنة. لو بصينا على المكنة من الجنب هنلاقي دي البكرة العادية خالص اللي هي بتتحكم في الإبرة، بتطلعها وبتنزلها. الجزء ده هو مكان توصيل الفيشة بتاعة الكهرباء، وده مفتاح التشغيل on و off عادي. وهنا ده الجزء اللي بيركب فيه دواسة الرجل. من الظهر بقى بنلاقي ستيكر هنا عليه كل بيانات التصنيع والباركود بتاع المكنة والموديل وكل المعلومات عنها، والستيكر ده مهم جدا والمفروض ان احنا نحافظ عليه. وده هنا زرار بيتحكم في السنون بتاعة المكنة، يعني ان هي تكون بارزة او غير بارزة. يعني زي مثلا ساعات لو بنركب زرار بنحتاج ان السنون دي تكون لتحت، فالزرار ده بيقدر يخلينا نتحكم في السنون اذا كانت تطلع او تنزل. وده الجزء اللي بنقطع فيه الخيط بعد ما بنخلص الخياطة. ده هنا مكان المكوك، بيفتح بالزرار ده كده وبنلاقي المكوك جوه، وبيقفل تاني بمنتهى البساطة. اما الزرار ده فبيفتح الغطا كله، الجزء البلاستيك ده كله عشان الصيانة او التنظيف. طريقة فك الدواسة وتغييرها بنضغط على الزرار، زرار كده من ورا. اول ما بنضغط عليه بتنزل الدواسة بسهولة جدا، وعشان نركبها تاني بس بنظبطها في مكانها تاني، وننزل الدراع بتاع الدواسة وبتكون كده خلاص ركبت. في هنا كمان تدريج متقسم بالسنتيمتر وبالإنش، وده لطيف قوي بيسهل عملية تحديد المسافات ومساحات الخياطة وكده. بنلاقي كمان مكتوب هنا تعليمات تركيب المكوك بالطريقة الصحيحة، ومكتوب إذا كانت كمان بالطريقة الغلط، عشان يكون واضح جدا واحنا بنركب المكوك كل مرة ما نتلخبطش. لو بصينا من فوق على المكنة هنلاقي ده كده جزء اللي هو بيركب فيه البكرة، ممكن يتفتح وممكن يتقفل. وده اللي هي القطعة اللي انا وريت لكم زيها قبل كده 2 في اول الفيديو. ده الحجم الثالث بتاعها، وده بيستخدم عشان يقفل على بكرة الخيط بحيث ان هي ما تخرجش من مكانها. وده جزء برضو بيجي زيادة بيتركب على المكنة لبكرة الخيط، لو بكرة الخيط أكبر أو لو هي دي الوضع يعني اللي بيريح في الخياطة بنركبها. وده هنا الجزء اللي بيتركب فيه المكوك لما بنبقى بنملاه بيتحط كده، وهنلاقي هنا مرسوم تعليمات ملي المكوك برضو واضحة، وبرضو التعليمات بتاعة لضم الخيوط كلها مرسومة. أما ده الجزء اللي هو بيتلف عليه الخيط عشان نملى المكوك. دلوقتي بقى هوريكم المكنة بتشتغل ازاي. اول حاجة بندوس على زرار التشغيل، فبتنور عندنا الشاشة اللي بيبقى فيها البيانات. دلوقتي احنا هنشتغل على الغرزة العادية خالص اللي هي اول واحدة دي اللي هي 00، فانا مش هغير حاجة في السيتنجز هنا خالص، ومش هغير اي حاجة برضو لا في طول ولا في عرض الغرزة. بعد كده بننزل الدواسة من الدراع ده، واحنا دلوقتي هنجرب نخيط بالزراير بس من غير دواسة. اول حاجة هننزل الابرة بالزرار ده، وبعد كده عشان تبتدي تخيط بندوس على الزرار ده اللي هو ان هي تمشي ستريت.
دي كده اللي هي اقل سرعة خالص. زي ما قلنا لو انا عايزة اغير السرعات بغيرها من هنا، انا كده بزود وبرجع انقص تاني. ولما ببقى عايزة اوقف الخياطة بدوس تاني على نفس الزرار ده بيوقف الخياطة. وبعد كده لما ببقى عايزة ارفع الابرة بدوس كده وبنرفع تاني الدواسة وبنشد الخيط بالشكل ده. كان قبل كده اكتر من حد سألني عن الغرزة اللي هي بتتعمل على حرف القماش اللي هي زي غرزة الاوفر. في هنا اكتر من غرزة ممكن تتعمل على حرف القماش، لكن هوريكم واحدة منهم دلوقتي اللي هي مثلا دي. هي دي ممكن تنفع ودي ودي، وفي ممكن اكتر من واحدة تانية برضو تنفع على حرف القماش على حسب الطريقة اللي انا هحط بيها الدواسة وهحط بيها القماش. هوريكم دلوقتي دي مثلا لو احنا عايزين نستخدم دي. هنغير هنا دي 06، فهنغير هنا السيتنجز كده. بصوا لو تلاحظوا هنا طلع لي دواسة مختلفة اللي هي جي، ودي الدواسة اللي هي بنعمل بيها على حرف القماش اللي هي دي. هنلاقي هنا اهو مكتوب عليها حرف جي، وبالطريقة دي بنعرف انهي دواسة لانهي غرزة من اللي بتظهر هنا على الشاشة. هنغير دلوقتي الدواسة ونشوف نجرب الغرزة دي. وبنظبط الدواسة على حرف القماش ونبتدي ننزل الإبرة. وده كده بيكون شكل الغرزة اللي عملناها على حرف القماش. وطبعا زي ما قلت في اكتر من غرزة هنا بنقدر ان احنا نستخدمهم على حرف القماش، بس الفكرة ان احنا نستخدم معاهم الدواسة المظبوطة. وممكن برضو نقدر نتحكم في عرض الغرزة او طولها. دي كده كل امكانيات المكنة. حابة بقى دلوقتي اكلمكم شوية عن مميزاتها وعيوبها. طبعا مميزاتها وعيوبها بالنسبة لي انا شخصيا، لان ده بيفرق برضو من حد للتاني، انما انا هقولكوا على الحاجات اللي انا اخترتها عشانها والحاجات اللي انا شايفة بعد ما استخدمتها ان هي ممكن تكون عيوب فيها. اول حاجة مميزاتها بالنسبة لي هي قصة الزراير. فكرة ان انا ينفع استخدمها من غير الدواسة بتاعة الرجل. دي بالنسبة لي كانت حاجة مهمة جدا، لان انا ممكن في ايام ما اقدرش استخدم فيها الدواسة بتاعة الرجل. فبالنسبة لي اني استخدم بس زراير عشان اشغل المكنة دي طبعا حاجة بالنسبة لي ميزة كبيرة. هي صحيح مش عملية زي استخدام الدواسة بالرجل أكيد، إنما ممكن تكون في أوقات يعني أحسن من مفيش، بدل ما أبقى مش بستخدم خالص الدواسة لو مش قادرة استخدمها، فأنا أقدر استخدم أو أعمل حاجات بسيطة بالزراير من غير استخدام رجلي. تاني حاجة بالنسبة لي برضو شدتني ليها أو كانت بالنسبة لي ميزة هي قصة الشاشة، وإن أنا أقدر أتحكم والتحكم يكون واضح قوي كده. بالنسبة لي ده مش موجود في المكن التاني اللي مش بيبقى بالكمبيوتر أو مش بيبقى بالشاشة دي. اللي استخدم المكن التاني وبعدين استخدم المكن ده هيحس بالفرق. فكرة اني اقدر يبقى قدامي كل الغرز بالشكل ده، واني اختار ويبقى واضح ويقولي كمان انهي دواسة استخدمها، ويبقى واضح قدامي العرض والطول. كل الحاجات دي بالنسبة لي كانت مميزات. تالت ميزة برضو حببتني فيها فكرة اني اقدر اغير السرعات من هنا. دي برضو حلوة جدا، وهي بتشتغل مع الزراير او مع الدواسة بتاعة الرجل. ودي برضو فكرة يعني لطيفة جدا، لان برضو اي حد
ممكن يكون عنده أي مشكلة في رجله، مش هيعرف يتحكم أوي في الدواسة، ودي كانت من الحاجات اللي بتقابلني وأنا باستخدم المَكَن العادي. إن ممكن أدوس دوسة زيادة، ممكن أدوس دوسة أقل. إنما بحكاية السرعات دي بتقدر تتحكم بسهولة جدًا، خصوصًا لمّا تبقى بتعمل حتّة critical أو حتّة مثلًا فيها دوران أو حتّة كده عايز تركّز فيها كويس. فكرة السرعة دي بتضبط أوي. أمّا بقى بالنسبة لعيوبها أو الحاجات اللي أنا شُفت بعد ما استخدمتها إن هي ممكن أسميها عيوب يعني. أول حاجة إن لمّا باعلّي السرعة، يمكن أنتم شُفتوا ده وأنا أمّا علّيت السرعة، أمّا بنعلّي السرعة المكنة بتتهز. هو ده بيحصل مع كل المَكَن عادةً المنزلي الخفيف البلاستيك اللي بالشكل ده. لمّا حتى بتعمل بالدواسة على الآخر هتلاقي المكنة طبعًا تتهز. لكن يعني مش عارفة ده يُسمى عيب والّا يُسمى عادي، بس يعني هو اللي هي السرعة المتوسطة مضبوطة جدًا، مش بيبقى صوتها عالي والمكنة مش بتتهز. الحاجة التانية اللي لاحظتها إن بعض الغرز اللي هي بتاعة التطريز بتبقى محتاجة سرعة قليلة أو متوسطة. لو استخدمنا غرزة من غرز التطريز دي مع سرعة عالية، بالاقي إن الغرزة بتتلخبط، يعني المكنة مش بتعرف تعمل غرزة التطريز بطريقة سريعة وتطلع مضبوطة. يعني عشان تطلع الخيوط فعلًا مضبوطة ومترتبة والغرزة شكلها حلو، لازم تكون على سرعة متوسطة. حاجة تانية بالنسبة لي كنت أتمنى إن هي تكون أحسن شوية النور الlight. أعتقد إن هو كان محتاج يكون أقوى شوية من كده. هو مش باحس إن هو قوي، يعني لازم يكون في جنبي إضاءة تانية أو لازم يكون في أباجورة أو حاجة عشان تكونوا شايفين كويس، يا إما تكونوا بتشتغلوا الصبح في النهار. حاجة تانية برضه من الحاجات اللي المكنة متصممة عليها، إن ما ينفعش تستخدم الزراير مع الدواسة. يعني عشان أستخدم الزراير لازم أكون فاصلة الدواسة بتاعة الرجل. ولو هاستخدم الدواسة يبقى مش هاستخدم خالص الزراير، ولو حاولت أستخدمها بيدّي لك هنا error، مش بيخيّط أصلًا. فدي برضه من الحاجات اللي مش يعني كنت أفضّل إن أنا يكون عندي 2 options. لو أنا عايزة أستخدم رجلي في لحظة وعايزة أدوس يعني دوستين مثلًا أو غرزتين بإيدي. لكن لأ، ما فيهاش الoption ده. أنت يا إما هتستخدم الدواسة فهتوصّلها، والزراير في الحالة دي مش هتشتغل. يعني الزرار ده بالذات، الزراير دي بتشتغل عادي. يا إما تقرر إن أنت هتشتغل بالزرار على طول، في الحالة دي ما ينفعش الدواسة تكون متوصّلة. في حاجة كمان بالنسبة لي ودي برضه يعني دي بالنسبة لي أنا، ما أعرفش بالنسبة لأي حد تاني هتكون إيه. بس أنا المكنة اللي كانت عندي قبل دي والمكنة اللي أنا كنت باشتغل عليه عمومًا قبل كده، كانت بيبقى الزرار بتاع الفورماتورة ده هنا، في مكان ما هنا، وكان بيبقى زي دواسة كده باضغط عليها. ده في معظم المَكَن يعني اللي استخدمه كانت بتبقى هنا، كانت بتبقى هنا. وكانت بتبقى حاجة يعني بتدوس عليها دوسة، ترجع خطوتين وترفعها فخلاص. إنما هنا هي زرار، ما فيش الدواسة دي. أنا بالنسبة لي، أنا كشيماء يعني، استخدامي كان الدواسة كانت بالنسبة لي أسهل، أو ما أعرفش يمكن أنا إيدي متعودة عليها. فلحد دلوقتي ساعات آجي أعمل فرماتورة أقوم عاملة هنا، بس مش بابقى ناسية إن الفرماتورة هنا. فيمكن دي بس مسألة تعوُّد، يعني هو مش ما يعتبرش عيب في المكنة، هو عيب فيّا أنا يمكن. بس ما يعتبرش عيب في المكنة، هي بس أماكن الزراير مختلفة. وبس كده، ده كان كل حاجة تخُص المكنة دي الFS40. أتمنى يكون غطيت كل الجوانب وقُلت كل الحاجات اللي أنتم محتاجين تعرفوها، وورّيتكم كل الأجزاء اللي أنتم عايزين تشوفوها. طبعًا لو في عندكم أي أسئلة تانية أو أي استفسارات بخصوص المكنة ابعتوا لي. وحتى لو حاجة أنا نسيت أقولها أو كده ممكن أصورها لكم تاني، ما فيش أي مشكلة في فيديو قصير. بس كده، وكل سنة وأنتم طيبين، وأشوفكم على خير إن شاء الله.